اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا وأرحامنا وأصحابنا وجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا طيبا ورزقا حلالا طيبا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض يا شافي الإمراض. اشف مرضنا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أبي، اللهم اشف أبي، اللهم اشف أبي وأمي. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في كشمير. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في باكستان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أجرنا من النار. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم إنا نسألك بأنت الله. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا وأرحامنا وأصحابنا وجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا وأرحامنا وأصحابنا وجميع المسلمين والمسلمات. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا
وسجودنا ودعاءنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم قنا عذابك ويوم تبعث عبادك. اللهم قنا عذابك ويوم تبعث عبادك. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس بغير حساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك